انا ام لطفلتين. موضوعي ان انا طلبت خلع علشان استحاله العيشه. طبعا لما رفعت خلع اضطريت ان انا ارفع نفقه علشان اولادي. معايا من 2020 صدور الاحكام وما اتنفذتش لحد دلوقتي، يعني بقالي سنتين بالظبط ما خدتش نفقه لاولادي. عملت تمكين وصدر لي فيه ان انا اتمكن، ورحت علشان اتمكن ساب الشقه ومشي ومعرفش عنه حاجه، وخد العفش وخد كل حاجه. اما بقى بالنسبه للقايمه، انا اصلا مش عارفه اعمل فيها ايه، مجرد ورقه رميها وبس. خدت احكام، خدت احكام بس مجرد ورق، ما عملتش بيه اي حاجه، ما فيش اي سلطه اصلا بتنفذ لي اي حاجه. والكلام ده من 2020، يعني بقالي سنتين لا انا لاقيه سكن ولا اي نفقه ولا اي حاجه خالص، مجرد ورقه بس، ما فيش اي تنفيذ. انا عايزه حقوق عيالي، مش عايزه احس ان انا ام ضعيفه، ان انا ام مهزوزه. اتمنى من القانون الجديد ان يبقى فيه جديه في التنفيذ، ان انا اقدر انفذ. انا معايا ورق بس بعمل بيه ايه؟ انا ما خدتش اي حاجه خالص، ما خدتش اي حاجه. الاطفال، الاطفال دي هتاكل منين؟ هتشرب منين؟ هتلبس منين؟ لما بتعيا هعالجها منين؟ ما فيش اي جديه في التنفيذ.